السلام عليكم. راني جبت القفيفه تاعي من ال marché، هاي بينا. نستحق حبه بصل كبيرة وحبه بصل صغيرة، ونستحق صدر تاع الدجاج هاي بينا، ونستحق ربطه تاع المعدنوس، ونستحق زوج حبات تاع القارص. bon، طوماطيش نخليها. بسم الله، نبداو نديرو حتى زوج مغارف ولا ثلاثة تاع الزيت. بسم الله، لا، زوج، ثلاثة. اللي تحب ليدام بزاف تزيد. نزيدو نديرو صدر تاعنا تاع الدجاج، ها هو الصدر تاعنا. نزيدو معاه البصل، حبه بصل صغيرة مرابيه، ونديرو التوابل تاعنا، توابل اختيارية. نزيدو الملح، ودركا ندير الطبق تاعنا يتقلى. نقلو الطبق تاعنا على نار هادية هكذا، نخلوه يتقلى على نار هادئة ونغلقو عليه هكذا ونخلوه يتقلى. دروك نطلو على القدرة تاعنا يتقلى. البصل تاعنا يتقلى مليح مليح. باش نمرقوه. ودروك نقلبوها هكذا. هكذا نخلوها زيت تتقلى حتى واحد 5 دقائق ولا 10 دقائق، من بعد نمرقوها. دروك نمرقو القدرة تاعنا، الطاجين تاعنا ها هو، راهو تقلى، هاوليك ما شاء الله هايل هكذا. نزيد نمرقوه بالسخون باش هذا الطاجين ما يطرطقش، parce que بالبارد وهذاك سخون يطرطق. دروك نمرقوه بالبارد، بالسخون plutôt. بسم الله. هذا 3 كيسان تاع الماء. ونزيد الحميصه هاي هنا. ونغلق عليه ونخليه يطيب. نزيدلو شوية النار. ودرك نبدا البصل تاعنا نقطعو قيس حبه كبيرة. انا عندي حبه كبيرة وعندي شوية فريجيده، نديرهم كامل مع بعض هكذا. en attendant اللحم تاعنا، السرده تاعنا راهي طيب. كي طيب نفتوها معاه، نخلطوها مع البيض، مع المعدنوس، مع شوية la chapelure، مع شوية les épices، العقاقير، توابل، مع شوية تاع الملح، هيا ونطيبوهم في الكوشة وان شاء الله تعجبكم الوصفة تاع اليوم، وان شاء الله الديكور يكون عجبكم. درت وصفه تقليدية، ديكور تقليدي 100%. نحب كل حاجة تنال الرضا تاعكم واعجابكم، ونتمنى منكم الا عجبتكم الوصفة ما عليكم غير بالاشتراك، les j'aime، تعليقات، تفاعل، بارطاجيو. لازم نقطعوه رقيق غير باش هو طويل شوية باش يذبال، كيما حنا نقولوا يموت في المقله، يذبال هذيك راه يتنقز. همينا عندي لانصاص كانوا في الفريجيدير زدتهم. هكذا. حتى يطيب اللحم تاعنا، السرده تاع الدجاج، نميكسي كلشي مع بعض نديرهم في الفوق. دركا ندي البصل تاعنا نقليه فوق النار en attendant اللحم يطيب. ها هو البصل تاعنا راهو يتنقلى. ونجوزو من على قدرة. ها هو الطاجين تاعنا نقلبوه، نطلو عليه، بسم الله. انا شرحته هكذايا باش ما يديش طياب بزاف. نقوم بازالة هذو الاغصان اللي شوية خشان هكذا، استبعاد هذو الاغصان ولو انهم طرايه، والله لا طرايه وشابين. ونبدا نقطع فيها، بسم الله. قطعوها رقيق رقيق. هاي الوصفة تاعنا طابت، الطبق تاعنا طاب، طفوا عليه. هاو البصل تاعنا طاب، زدت شوية تاع الملح، طفي عليه، نعطيلو تقليبه خفيفة هكذا. ودوك نقطع السرده تاعنا ونديرها معاه. نبدا نقطع السرده تاعنا، بسم الله. طابت كيما الفرماج، ها والله العظيم غير تقول فرماج. هكذا غير سخونة. هكذا شوفوا كيفاش راهي تتقطع، شوفوا قطعيها عكس الخيوط تاع الدجاج. نبدا نفرغ السرده تاعنا نديرها مع البصل هكذا، نزيد المعدنوس، يعني كمية لا باس بها مليحة، توابل، ملح. عندي هنا la chapelure وانا خدمتها روحي، دير زوج مغارف. نبدا البيض تاعنا، راهو البرد ما نخافوش عليه، بسم الله. هايل ما شاء الله. كي تكون سخانه كسري كل وحده وحدها، دوكا راه البرد. ودروك نخلط المعدنوسيه تاعنا مليح مليح هكذا، ونديرها في ال moule تاعنا. انا راح نديرها في هذا le plat هذا. ندهنو بالزبده ولا بالسمن ولا بالزيت هكذا باش ما تلصقناش، ونديرو المعدنوسيه تاعنا ونلتقي بعد حين. هاي من المعدنوسيه تاعنا راهي جاهزة ما شاء الله. زينتها بالمعدنوس وزينتها بالقارص، وان شاء الله تتفاعلوا معايا حبايبي وحبيباتي. ما تنساوش الاشتراك و les j'aime وتبارطاجيو وتعليق شباب كيما نتوما حبايبي، وان شاء الله نقدم معاكم غير الحاجة المليحه، ونقدم للمشتركين تاوعي وللجمهور تاعي نقدم له غير الحاجة المليحه والزينة. وان شاء الله تكون عجبتكم. الى فيديو قادم حبايبي.